عبد الحق، كي داير السي عبد الحق؟ بخير. هاني، كلشي مزيان؟ اليوم راه حنا كنتواجدوا في السوق ثلاث ولاد فارس ومعنا حسن المزابي. اييه. السلام عليكم. جينا صدفه، تلاقينا مع المزابي. هذا هو المزابي اللي داروا عليه ضجه، كلشي كيعايروا كيعايروا. دابا بغيت نعرف اشنو هو الهدف عندكم، وهذا الفيديو déjà عليه 3 سنين ولا 4 سنين. وباقي كيجبدوا فيه. وباقي كيجيب. دابا المشكلة وانتم راه دايرين كثار منه، كاين اللي مصور، حنا بلا ما نقولوا هضره خايبه، ياك؟ ولكن علي ناض كيعاير كيعاير. الله علي ناض. يهدي يا حسن، بنادم الله يهديه. وانا كنطلب، انا تلاقيت معاه صدفة دابا. والله صدفة. يهدي بنادم، الله يهدي. الراجل طيب هذا الراجل. إيه. هذا الراجل طيب وفيه المعقول. الراجل طيب هذا. والانسان خاصو يجي يشوفه مباشره. مالو كذب عليه؟ قال لي هاد الكلمة اللي قال لي سنو تخدم على لا، راسك. لا، لا، ماشي لا، كذب. لا لا، سيدي، اسمع حنا ليا. ماشي مشكل يقولها ولا. دابا هو دابا اسمع لي، حتى حنا كنغلطوا، كنديروا فيديوهات وكتغلط. دابا انتم اللي درتوا الفيديوهات، حنا داخلين الفيسبوك في ايام قديم الزمان، ولكن راه زلة اللسان ضروري ما تغلط. دابا هذا غلط غلطه، الله يعاون بسلامه، صافي دمس الكارت، جبد لي شي حاجة جديدة. يونس. واخا علاش ما هضروش ليا دابا على اخ النوش اللي قال لهم راه العيد كاين، وسيدنا قال لهم العيد ما كاينش، والناس خسرت فلوس، الناس خسرت فلوس ديال بصح. دابا الناس حنا 100 تقولبوا. 100 100، حنا دات لينا 16 مليون. 100. عبد الحق كان مدخل 100 حولي. دابا هذا اللي مشات له 16 مليون غتعاونوا معاه انتم والله فيها؟ حتى 100 دات يلاه، 16 دابا مليون. هذه 16 مليون غتعاونوا معاه انتم فيها؟ الحمد لله وما الحمد لله حبيبي. قرار إلا مشات سيدنا لي 16 مليون قرار ولا سيدنا خربت راضيين 16 به حنا، الحمد الحمد لله. لله جاتنا الحمد عند سيدنا. لله. ولو يجيب، شوف، قرار سيدنا ولو يجيب العمر مرحبا. قرار سيدنا واللي دار الله هي اللي هي اللي كاينه. شكون غادي؟ عند الله شكون سبحانه. غادي؟ قرار سيدنا ولو يجيب العمر. شكون غادي يعني وتفرق أنا على الرويده وتقلب وتموت واللي بغى لك شوف. الله راه هي اللي كاينه. شوف. هذا هو. والد جدودنا في استقلال ضحوا بعمارهم على محمد الخامس الله يرحمه، جدودنا ضحوا جدود. بعمارهم من كان الاستعمار ديال فرنسا، وحنا قرار ديال سيدنا محمد السادس الله ينصر الله يخلي لينا راضيين به واخا يجينا بالعمر. هذا هو كلام معقول. ونقول لك تو واحد ما خاطئ، تو كل شيء حنا نحن الخطاؤون توابون، انسان. انه كل شيء كيخطا. إنسان خطاء تواب. اسمع ليا. وعبد الحق راه ما قال شي حاجة ديال العيب. راه عوجه ولكن كاين. الله يسامح لي. دابا صحاب البوز وصحاب الله يسامح واحد لي. طلبه كنطلب انا من الناس اللي عنده هذا الفيديو، الله يرحم لكم الوالدين حاولوا تحذفوه، الله يرحم لكم الوالدين، راه عيب عيب تبقاو تسمعوا في النعله ومراتها هي طالعه وبركة كتعاير. انت عندك الراجل اللي مخرجه وجهك كتهضري في التليفون، وهذاك الراجل اللي عندك ماشي راجل اللي مخليك كتهضري في التليفون. المزابي، الاسير، انت بعدا كون عندك الراجل ما تطلعيش في التليفون وتهضري. وكنطلب من الناس اللي هما ناس ديال بصح يحذفوا التليفون، الله يرحم الوالدين. أنا تلاقيت مع صدفة، راه راجل طيب والله يرحم الوالدين وشكرا. والله. احنا عفى الله على ما سالف، احنا كل شيء هذوك الناس الله يسامح ليهم، وحنا بغينا نبداو صفحة بيضاء. الصفحة جديدة. بسم الله توكلنا على الله. ايوا هذا هو اللي كاين، والكسابه تا هما معانا يجيو. باعين البقار، والله الا الحمد لله واللي جات مع سيدنا مرحبا بها. مرحبا بها. انتم دخل اليوم في ثلاث ولاد فارس. هذا تا هو كساب. هذاك الساب سميتو عبد الخالق، راه نسابنا وصحابنا. تا هو عضو الغلم. وراه بخير الحمد لله. الحمد لله الحمد لله. كاينش اللي ما اللي شوف جات مع عند الله مرحبا بها. اللي مجروح، اللي ما مجروح برقك. الحمد لله. هذه قال قول لي هذه قال وقت كل واحد يتقبل. هذا هو اللي كاين. كل شيء بغا. تبارك الله عليك ابا عبد الحق، تبارك الله عليك اخويا، الله يستر ليكم. سمحوا لي.